وتنوع متاحات مستغانم السياحية تؤهلها لأن تصبح قطباً سياحياً بامتياز، فشريطها الساحلي وشواطئها الرملية الشاسعة، إضافة إلى المؤسسات الفندقية ذات الطراز العالي المنجزة حديثاً، جعلها قبلة للسياح خلال موسم الاصطياف. وقد ساهمت الفضاءات الغابية وحظيرة التسلية والترفيه موستلاند في جلب الزوار الراغبين في الراحة والاستجمام. تراثها المادي واللامادي يسمح لها بتنمية السياحة الثقافية والتاريخية بحكم المعالم المتواجدة بها كبرج محال، برج ترك، المسجد الماريني، إضافة إلى كونها مدينة المسرح. مستغانم تفيض روحانية، فالزوايا والأضرحة المتنوعة على ترابها يمكنها من ترقية السياحة الدينية: الزاوية العلوية، الزاوية السنوسية، الزاوية البوزيدية وزوايا أخرى. الطابع الفلاحي للولاية وما تحوزه من مساحة زراعية هامة يؤهلها لتنظيم مواسم لجلب السياح، كما يمكن تطوير السياحة الإيكولوجية بحكم تواجد محمية المقطع الغنية بثرواتها النباتية والحيوانية، بالإضافة إلى بعض الهياكل الرياضية التي جمعت في عديد المرات وفوداً من عدة بلدان عن طريق تنظيم دورات رياضية وطنية عربية ودولية. مستغانم الوجهة السياحية الواعدة، مدينة الطبيعة، مدينة الثقافة والفنون. جوال جو متبعين مول البرهان والكرايم، في حرم الشيخ ملالو من أداهم شمعان، يجزي بعد الغيار حزنو من جل قدس ويخمم، أخديم الصالحين يبغي وغير محارم، حاشا الله لا في حماكم ولا ننهان، أغيت الدور بن سليمان متولهاي، حاشا الله عاد من قصدكم يبقى حيران، لله غرا وجودية ملامس غران.